بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في درس جديد من كورس الويب ابلكيشن بنتريشن تيستنج. درس النهارده من اهم الدروس في الكورس واللي من خلاله هنتعرف على الواف. ليه من اهم الدروس؟ لان باختصار مفيش ويب ابلكيشن مش بيستخدم واف، وطالما هو مهم للويب ابلكيشنز يبقى مهم لينا احنا كبنتريشن تيسترز. لازم نكون على علم بكل تفصيله داخل الواف علشان نقدر نتعامل معاه اثناء عمليه البنتريشن تيستنج اللي بنقوم بيها على الويب ابلكيشن. ايه اللي هتتعلمه النهارده من خلال مشاهدتك للدرس ده؟ اولا هتعرف يعني ايه واف وايه مدى اهميته للويب ابلكيشن. كمان هتعرف ايه هي نوعيه الاتاكس اللي الواف بيحمي الويب ابلكيشن منها. ثانيا هتعرف ازاي الواف بيشتغل وايه هي الطرق المختلفه اللي بيعتمد عليها عشان يديتكت الاتاكس. ثالثا هتعرف انواع الواف ونقاط الضعف ونقاط القوه في كل نوع منهم. اخيرا وليس اخرا هتتعلم ازاي بيتم عمل بايباس او تخطي لانواع الواف المختلفه، سواء كان البايباس ده مانيوال يعني بايديك انت بتعمل البايباس، او اوتوماتيك عن طريق استخدام ادوات. الواف هو اختصار لويب ابلكيشن فاير وول، وهو لاير من اهم السكيورتي لايرز اللي بتستخدمها الويب سايتس والابلكيشنز لحمايه نفسها من السايبر اتاكس. ببساطه الواف هو عباره عن فاير وول او جدار حمايه بين الويب ابلكيشن وشبكه الانترنت علشان يراقب ويعمل عمليه فلتريشن للترافيك اللي داخل ويمنع الاتاكس اللي ممكن تحصل زي السيكوال انجكشن والكروس سايت سكريبت اللي اتكلمنا عنها بالتفصيل في الدروس السابقه وغيرها من الاتاكس المعروفه. الواقف بيتعرف على الاتاكس عن طريق تطبيق مجموعة من الرولز او القواعد، واللي بيتم تصميمها وبرمجتها من قبل فريق السايبر سيكيورتي علشان تديتكت وتمنع الكومن سايبر اتاكس. يعني مثلا لو في حد بيحاول يعمل سيكوال انجكشن او اكس اس اس، الرولز دي هي اللي على اساسها الواقف بيحدد اذا كان ده عبارة عن نورمال ترافيك او ماليشياس ترافيك. الرولز ليها طرق مختلفة وكل طريقة ليها نقاط ضعف ونقاط قوة، ودلوقتي هنتعرف على كل طريقة من الطرق دي ونفهم ازاي بيتم تصميمها. أول طريقة هنتعرف عليها من الطرق اللي بيستخدمها المصممين لإنشاء رولز للواف هي السيجنتشر بيزد، ودي بتكون عبارة عن داتا بيز وبتحتوي على الماست كومن اتاكس. كل اتاك بيكون ليه سيجنتشر أو توقيع خاص بيه، والواف في السيجنتشر بيزد بيطابق الترافيك اللي جاي من الإنترنت بالسيجنتشرز اللي في الداتا بيز عنده، ولو اكتشف ان الترافيك اللي جاي بيطابق اي سيجنتشر من السيجنتشرز اللي عنده بيعرف ان ده عباره عن ماليشياس ترافيك وبيمنعه من الوصول. والامثله الموضحه امامنا دي بتكون هي الطريقه اللي بيتكتب بيها الرولز في السيجنتشر بيزد داخل الداتابيز، وبتكون عباره عن باترنز. كل باترن بيحتوي على بيلود متعارف عليه او بمعنى ادق بيلود قديم. وطريقه السيجنتشر بيزد بتكون طريقه فعاله ضد الاتاكس المعروفه او القديمه، انما الاتاكس الزيرو داي او الجديده والمعدله بتنجح في تخطي الواف لانها مش بتكون مسجله داخل الداتابيز، فبالتالي مش بيتعرف عليها. الطريقة التانية اللي بيستخدمها المصممين لإنشاء رولز للواف هي الريجكس بيزد. في الطريقة دي الاعتماد كله بيكون على regular expressions، وهي طريقة ممتازة في كتابة الرولز ولكنها معقدة إلى حد ما، وبتحتاج مصمم محترف في كتابة الريجكس عشان يطلع بأقصى استفادة منها. وفي المثال الموضح أمامنا طريقة من الطرق التقليدية لكتابة الريجكس. الطريقة الثالثة هي البيهيفير بيز. الطريقة دي حديثة ومتطورة لأنها بتقدر تتعرف على الأتاكس من خلال تحليل سلوك الويب أبليكيشن، بمعنى إن المصمم في البداية بيكون مفعلها على وضع الديب ليرنينج علشان تفهم وتحلل تفاعل النورمال يوزرز مع الويب أبليكيشن، وده اللي هيخليها بعد كده تكتشف الأب نورمال بيهيفير أو السلوك الغير طبيعي. وفي المثال الموضح أمامنا المفروض إن بحسب تحليلات البيهيفير بوزد واف اللي كان في وضعية الديب ليرنينج إن بارامتر سيرش اللي داخل الستور بيج هو بارامتر في الطبيعي بياخد نصوص وارقام. اكيد محدش هيبحث في الستور عن سبيشال كاركترز مثلا، فلما الواف هيلاقي ان الانبوت اللي جاي له من اليوزر عباره عن انجل براكتس مثلا او اكواد اتش تي ام ال، هيفهم اوتوماتيك ان ده ماليشياس ترافيك وهيمنعه من الوصول. ودي طريقه متقدمه في اكتشاف الثغرات الزيرو داي والبيلودز المعدله. الطريقة الرابعة هي التشالنج بيز. طبعا دي من أشهر السكيورتي تكنيكس اللي أغلبنا يعرفها باسم كاباتشا، والواف من خلال الطريقة دي بيقدر يحدد إذا كان الترافيك اللي رايح للسيرفر ترافيك طبيعي ولا بوت. ليه الواف بيمنع البوت من الوصول للسيرفر؟ لأن ببساطة أغلب الأتاكس اللي بيتعرض لها الويب أبليكيشن بتتم باستخدام أوتوميشن تولز، واللي بدورها إنها تكتشف الفولنربيليتيز اللي داخل الويب أبليكيشن. ومش بس كده، لا دي كمان بتتسبب في حمل كبير على السيرفر، وده ممكن يؤدي لمشكلة تانية وهي denial of service او انقطاع الخدمه. فاستخدام تقنيه زي التشالنج بيزد مهمه لحمايه الويب ابلكيشنز من الماست كومن اتاكس، وعلى راسهم الديدوس او denial of service.
الطريقة الخامسة هي الاي بي ريبيوتيشن. معظم الاتاكرز ما بيهتموش باخفاء هويتهم او بينسوا يخفوها، وده بيؤدي الى ان الاي بيز بتاعت اجهزتهم تتحط في الجلوبال بلاك ليست، فبالتالي بيكونوا محظورين من الوصول لاغلب الابلكيشنز على الانترنت. وطريقة الاي بي ريبيوتيشن بتعتمد على الجلوبال بلاك ليست عشان تمنع وصول الاتاكرز، سواء كان بيحاول يوصل بشكل شرعي او بشكل غير شرعي. الطريقة السادسة هي الجيولوكيشن فلترنج. هنا الواف بيمنع الترافيك اللي جاي من مناطق جغرافية معينة بناء على السكيورتي بوليسي للويب ابلكيشن، وعلشان كده بعض المواقع ما تقدرش توصل لها غير عن طريق VPN أو بروكسي. الطريقة السابعة هي الريت ليميتنج. الواقف في الطريقة دي بيحدد عدد معين للريكوستس أو الطلبات في مدة زمنية معينة، وغير مسموح بتخطي الريت ليميت، وإلا الواقف هيعتبره ماليشياس ترافيك وهيحظر الاي بي من الوصول زي الصورة الموضحة أمامنا، أو على حسب الإجراء اللي هيتم اتخاذه في حال حدوث تخطي لعدد الريكوستات المسموح بيها في مدة زمنية معينة. كل الطرق اللي اتكلمنا عنها هي عبارة عن لايرز من الحماية، كل لاير ليه مميزات وعيوب، وعشان كده الواقف مش صح انه يستخدم طريقة واحدة من الطرق اللي اتكلمنا عنها. الصح انه يستخدم مجموعة من اللايرز عشان يضمن انه سكيور بشكل كبير، ولذلك الطريقة الأخيرة هي الهايبريد بيست، وهي ببساطة بتجمع بين أكتر من لاير في وقت واحد، وده بيخلي الواقف أقوى في التعامل مع الأتاكس المختلفة. ولكن الإفراط في استخدام السكيورتي لايرز المختلفة للواقف بيؤدي لاستهلاك الموارد، وبالتالي ضعف في البرفورمانس للويب ابلكيشن، فلازم تستخدم بحذر. دلوقتي هنتعرف على انواع الواف ومميزات وعيوب كل نوع. اول نوع هنتعرف عليه هو الهاردوير واف، بيكون عباره عن ديفايس مستقل وبيتم توصيله داخل الشبكه اللي عاوزين نحمي سيرفراتها. من مميزاته انه ليه قدره عاليه على معالجه الترافيك، ويعتبر الخيار الاقوى لحمايه الويب ابلكيشن لمميزاته في عمليات الفلتريشن، ومش بيستهلك اي موارد من السيرفرات اللي بيحميها. وعيوبه اولا تكلفته بتكون عاليه مقارنه بالانواع الاخرى، مش بس في الشراء لكن كمان في الصيانه والتحديثات. كمان عمليه الكونفجريشن بتكون معقده ومحتاجه فريق مختص، ولو حصل له اي ضرر او تلف ممكن ياثر على امكانيه الوصول للسيرفرات، بمعنى انها بتتعطل وبتكون غير متاحه. تاني نوع هو السوفت وير ويب، وبيكون عبارة عن ابلكيشن بيتعمل له انستول وكونفجريشن على السيرفر اللي عاوزين نحميه. ومن مميزاته انه سهل في التثبيت والتحديث، لانه بيشتغل از سوفت وير على السيرفر نفسه، وتكلفته بتكون اقل بكتير مقارنة بالهاردوير ويب، وسهل في ادارة وتخصيص الرولز. ومن عيوبه انه بيستهلك من موارد السيرفر اللي بيشتغل عليه، وده كمان بيأثر على البرفورمانس خصوصا لو السيرفر مش قوي. بالنسبة للحماية في طبيعة الحال بتكون اقل من الهاردوير ويب، بلس انه ممكن ما يعرفش يهندل الاتاكس القوية اللي من نوع ديدوس. النوع الثالث هو الكلاود بيزد واف، بيكون عبارة عن سكيورتي سيستم ولكن في بيئة سحابية منعزلة، والنوع ده مش بيحتاج ديفايسز أو سوفت ويرز. ومن مميزاته إنه مرن ويقدر يتعامل مع الترافيك الضخم، وده بيخليه مناسب للأبليكيشنز الكبيرة اللي على نطاق واسع. تحديثاته بتكون أوتوماتيكية بشكل دوري، وده بيخليه دايما أب تو ديت للأتاكس الجديدة. أما بالنسبة للنقاط السلبية إن ترافيك السيرفر كله بيكون مرئي بالنسبة لمزود الخدمة، وده بيتطلب ثقة ومصداقية عالية. كمان تكلفته ممكن تكون عالية على المدى الطويل، خصوصا لو احتياجات السيرفر زادت. في مجال البنتريشن تيستنج بنحاكي عملية الاختراق، وعشان كده مهم اننا نعرف ازاي نعمل باي باس او تخطي للويب. الباي باس مش معناه اننا بنكسر الحماية بشكل كامل، ولكن بنحاول نلاقي ثغرة او نقطة ضعف نستغلها لتخطي الويب وتنفيذ بعض الاوامر اللي مش مسموح لنا بتنفيذها على السيرفر المستهدف. اول طريقة ممكن نستخدمها لعمل باي باس للويب هي البيلود مانيبيوليشن. كمثال، لو الويب بيدور على سيجنتشر معينة، ودي الطريقة اللي اتكلمنا عنها من شوية وقلنا انها بتكون عبارة عن داتابيز ومسجل جواها سيجنتشرز، والواقف بيطابق السيجنتشرز دي بالترافيك. بالحاله دي لو هو مثلا لما بيلاقي سكريبت تاج بيحذفها كطريقه للحمايه، ممكن نتخطاها عن طريق اننا هنيجي نكتب سكريبت تاج عادي، ولكن هنقسمها لجزئين عن طريق اننا هنيجي في النص ونكتب سكريبت تاج مره تانية جوه السكريبت تاج الاساسيه. ولما الواقف هيكتشف السكريبت تاج اللي انا كتبتها في النص هيحذفها، فاللي هيحصل ان الجزء الاول هيتجمع على الجزء الثاني، فهيكون عندي سكريبت تاج، وبكده اكون اتخطيت الحمايه وقدرت
تكتب سكريبت تاج عن طريق البيلود مانيبيوليشن. لو ما فهمتش الجزئيه دي عيدها تاني وهتفهم. في المثال التاني ممكن اننا نستخدم الانكودنج، يعني اننا نعمل تشفير لعلامه الانجل براكتس، بالتالي ممكن الواف ما يكتشفهاش لانها مشفره. دي كانت امثله بسيطه للبيلود مانيبيوليشن او التلاعب بالبيلود. وزي ما شفنا الطريقه دي بتعتمد على فهمك للواف. كل ما هتفهم الواف اكتر وتعرف ازاي بيديتكت، كل ما هيكون عندك افكار جديده تتخطى بيها الحمايه. تاني طريقة ممكن نستخدمها لعمل بايباس للواف هي ال HTTP Parameter Pollution. بالطبيعي لما بيكون في بارامتر معين، اللي بيحصل ان لما انا كيوزر اكتب قيمة للبارامتر ده وارسلها للسيرفر، الواف بيعترض الترافيك، ولو لقى القيمة اللي انا كاتبها عبارة عن بيلود بيعمل فلتريشن ويمنع وصول الترافيك للسيرفر. طيب ايه اللي بيحصل لما اكتب قيمتين مختلفين لنفس البارامتر؟ يا ترى الاتنين هيتعمل لهم فلتريشن ولا قيمة واحدة بس والتانية هتعدي؟ في انواع من الواف بتعمل فلتريشن للقيمة الاولى، وفي انواع تانية بتعمل فلتريشن للقيمة الأخيرة. بمعنى إن ممكن أكتب البيلود في القيمة الأولى أو التانية وأشوف أنهي قيمة فيهم مش هيتعمل لها فلتريشن واستغلها عشان أعمل بايباس للواف. الطريقة التالتة لعمل بايباس للواف هتكون باستخدام أدوات مشهورة زي الواف نينجا والسيكوال ماب والواف بايباس. بالنسبة لأداة الواف نينجا بتكون اوبن سورس متخصصة في عمل بايباس للواف عن طريق إنها بتعمل جنريت بيلودز مختلفة وتجربها على السيرفر المستهدف. أداة واف نينجا بتسهل عليك عملية اختبار تخطي الواف بدل ما تكتب كل بيلود بشكل يدوي. الأداة بتحتوي على مجموعة كبيرة من البيلودز المتوافقة مع أنواع الواف المختلفة. تقدر تعمل تعديلات بسيطة على البيلودز دي بناء على ردود السيرفر، وده بيخليك تكتشف بسهولة لو في ثغرة في الواف تقدر تستغلها. الأداة الثانية هي أداة السيكوال ماب، تعتبر من أشهر الأدوات في مجال البنتريشن تيستينج، بالذات في تنفيذ السيكوال انجكشن اتاك. ولكن مش كتير يعرف إن أداة السيكوال ماب فيها ميزة الواف بايباسنج، وده بيحصل أثناء عملية الانجكشن. السيكوال ماب بيعمل ديتكشن للواف الموجود على السيرفر المستهدف، وبيحاول اوتوماتيك إنه يعمل تخطي ليه عن طريق توليد بيلودز مشفرة أو معدلة بأكتر من طريقة عشان تتخطى الفلترة اللي بيعملها الواف، سواء باستخدام الانكودنج او باستخدام البارامتر مانيبيوليشن. كل ده بيتنفذ بشكل اوتوماتيك. الاداه الثالثه هي اداه الواف بايباس. زي ما اسم الاداه بيوضح، واف بايباس مخصصه بشكل كامل لتخطي انظمه الحمايه، والاداه بتستخدم تقنيات مختلفه لتعديل شكل البيلودز اللي بتبعتها للسيرفر، سواء باستخدام طرق التشفير المختلفه او التلاعب في ال HTTP request. الفكره انها بتجمع بين اكتر من طريقه وبتحاول تجنريت بيلودز متوافقه مع نوع الواف اللي بتتعامل معاه، وده بيساعد في زيادة فرص نجاح البايباس. كل الأدوات دي بتسهل عليك عملية تخطي الواف بشكل شبه اوتوماتيك، ولكن زي ما قلنا قبل كده لازم تفهم كويس ازاي الواف بيشتغل عشان تقدر تختار الطريقة الأنسب اللي هتستخدمها وتستغل نقطة الضعف الموجودة. شكرا للجميع، وشكرا للي وصل لحد هنا، وشكرا للناس اللي بتدعمني. اتمنى اكون دايما عند حسن ظنكم. لو استفدت ما تنساش تدعمني بلايك والاشتراك واعمل شير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس والكل يستفاد. ولو عندك اي استفسار اكتبه في التعليقات، انا برد على جميع التعليقات. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، واشوفكم ان شاء الله على خير في الدرس القادم. دمتم في امان الله. السلام عليكم.